رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله ليه تو السلام ليه عليك يا ابن ليه تو الزهراء دي حسن يا سيدة نساء العالمين السلام عليك أيها الشهيد ابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم ابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به السلام عليكم يا أولياء الله وأحبائه السلام عليكم يا أصفياء الله ورداه السلام عليكم يا مسابقين السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن الولي الناصح الشهيد المسموع السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله الحسين الشهيد المغمور يا أبي أنتم وأمي تبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم يا ليتنا كنا معكم يا ليتنا كنا معكم يا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم في الجنان مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا السلام عليك يا أبا الفضل العباس السلام عليك يا فاطمة الحسن السلام عليكم يا علي الأكبر والأصغر السلام عليك يا مسلم بن عقيل السلام عليك يا حر بن يزيد الرياحي السلام عليك يا حبيب بن مظاهر الأسدي السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا بنت سيد الأنبياء السلام عليك يا بنت سيد الأصفياء السلام عليك يا بنت صاحب الحوز واللواء السلام عليك يا بنت زمزم وصفا السلام عليك يا بنت مكة وبناء السلام عليك أيها البعيدة من الأوتاد السلام عليك أيها الأسيرة في البلدان السلام عليك أيتها المتحيزة في خرابة الشام السلام عليك يا أم المسايب يا شريكة الحسين يا زينب الكبرى السلام عليك يا زينب الصغرى السلام عليك يا أم الأولاد يا سكينة عليكن منا السلام جميعا ورحمة الله وبركاته
اللهم ارزقنا بهم خير الدنيا والآخرة وادفعنا بهم شر الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم اكتبنا من زوار الحسين. اللهم ادخلنا الجنة من بعد الحسين. اللهم زدنا من محبة الحسين. اللهم اجعلنا من الباكين في عزاء الحسين. اللهم احشرنا في زمرة شيعة الحسين. اللهم لا تفرق بيننا وبينهم طرفة عين في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بلغ أرواح المؤمنين والمؤمنات وأرواح موتانا ثواب الفاتحة مع السورة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم.